السلام عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله كامل تكونوا بخير. جيسبر كو vous passez une bonne fête تاع العيد. ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا. اليوم ان شاء الله حبيت نشارك معكم واش لبست نهار العيد. فوالا حاجه خفيفه وسي بون. الوغ نبداو لا فيديو بسم الله. كيما راكم تشوفوا في لا فوتو لبست هاد السالوبات هذا اللي جاي بلو. فريمون انا نحب هاد لا كولور بالبزاف، تعجبني ويعني شريتها للعيد. حاجه سامبل تقدري تلبسيها في الدار ولا برا. جايه منها هكا بهذا السبات هذوما من الفوق، وجايه يعني سنتيغي او ميليو. فوالا انا فريمون بزاف عجبني هاد سالوبات لا كولور اي لا فورم. كما راكم تشوفوا هذه اللي راهي جايه يعني من الفوق مام، يعني كي تلبسيه يجي براتيك، يجي شباب. فوالا هذا هو. شوفوا يعني ما من تحت كيفاش داير. انا صراحه قلت لكم عجبني بالبزاف. الوغ هذا هو اللي لبستو نهار العيد. جيسبر يكون عجبكم باسكو انا فريمون عجبني. قلت لكم شريتو العيد، راكم تعرفوا لو كونفينمون والظروف تاع هذا العام. مي يعني لا غالب واش نديرو، درنا برك الفعل هذا ما كان. ولبست عفوا وشريت وانا ولبست عفوا مع هاد السالوبات هاد السلسله. ما يشتبه لكم مليحه، يتبان لكم هي في الحقيقه جايه جوغ ارجنتي في الكيري هكا لا كولور تاعها، ما يجبرك تبان مليح من الضوء. هذا ما كان لبستها مع هاد السالوبات. جو بونس ما يستبان لكم مليح. ولبست معاه ايضا هاد الساعه هاديه اللي فريمون لا كولور تاعها جايه بلون كيما راكم تشوفوا براتيك مع هاد السالوبات، يعني جات انصامبل. فوالا حاجه سامبل وخلاص. ودرت ايضا هذا البابيون هذه، يعني درتها في شعري. دونك انا مشط شعري وكامل جبدته ومن بعد شديته بهذا البابيون هذه. يعني حاجه يعني قلت لكم جو انصامبل، جو كامل ملاح. فوالا. وايضا حبيت نشارك معكم البارفان اللي نحبها بالبزاف وجامي نستغنى عليها. يعني نحب نديرها في المناسبات والاعياد. هاد البارفان هذه بزاف هايله كما راكم تشوفوا. اولمبيا هذه ما كاش اللي ما يعرفهاش وما يحبهاش. انا صراحه تعجبني البارفان تاعها، نخلوها زعما للاعياد ولا للمناسبات. انا صراحه تعجبني بالبزاف. اذا يعني تعرفوها فريمون بزاف هايله. فوالا ريحتها تقعد بزاف. فوالا يعني هذا هو يعني اللباس اللي لبستو نهار العيد. حاجه سامبل وخلاص. كيف قاعده يعني في الدار في هذا لو كونفينمون، ما تخرجي ما والو. فوالا هذا هو. جيسبر يكون عجبكم. ما تنساوش جيم، خلونا كومنتير، جاتوند في كومنتير كيما العاده. ودوكا حبيت نشارك معكم ايضا واش لبست ما بيتي سور. لبست هاد لا روب، هاد لا ميني روب، هادي لا روب صغيره. شوفوا كيفاش جايه من تحت. فوالا جوغ جايه هكا، هي تبان جوغ راهي معمره. فوالا شوفوا كيفاش جايه لا كولور تاعها، جايه كروفيت. جايه اوسي سانتيغي من الفوق كما راكم تشوفوا، وتتربط منا يعني تربطوها في الرقبه. هذه هي يعني واش لبست ماسور. فريمون يعني كي تلبسيها تبان عليك هاد لا روب، تبان بزاف شابه. ميم لا كولور تاعها هايله بالبزاف كما راكم تشوفوا. ميم توسي تاعها هايل. يعني رانا قاعدين في الدار وكامل ما حاجه سامبل وسي بون. فوالا هذه هي. ودوكا راح نروح مباشره واش درت لنا ماما دوزيام جوغ تاع العيد. كما راكم تشاهدوا هنا درت لنا شخشوخه السيار هذه اللي كنت شاركتها معكم في لا فيديو باسي. سي بون ديجا راني شاركتها معكم. درت انا لاصوص، عاونت ماما جيسك في لاصوص. ويعني حبيت نوري لكم، اصريت اني نوري لكم بعض من اللقطات. يعني واش درنا في دوزيام جوغ. جو سي كو راني غوطار مي معليش. فوالا مي معليش. الوغ هنا كما كنتوا تشوفوا حطيت البصل، قلوها جيدا مع اطراف من اللحم. قلت لكم هذيك شخشوخه السيار ما كاش اللي ما يعرفهاش، خاصه في الشرق الجزائري يعني. فوالا هذه هي اللي حبينا نديروها دوزيام جوغ. حطينا بعض من اطراف اللحم ومام البصل غابي. ومن الجهه راكم تشوفوا هنا راني نشوي في الفلفل. يا اخي شخشوخه تاكلوها بالفلفل حار الله الله. فوالا هنا راني نشوي في الفلفل. قلبته بديت نقلب فيه غير بالعقل
كما راكم تشوفوا حبوباتي. الوغ هنا هذه هي بعض من اللقطات قلت لكم اصريت ان نشاركها معكم تالمون كو جو سوي غوتار ميم معليش. فوالا شوفوا هنا راني نقلي في البصل. لا فيديو تاع نهار اليوم راهي ميكسي، وريت لكم واش لبست، وريت لكم ايضا رانا في الكوزينه. فوالا هنا راني خلطوا جيدا، خلوا البصل تتقلى مليح، قلوها واحد 20 مينوت هكاك باش اللي تحوس يعني الشخشوخه ولا اي ماكله تجيها بنينه. لازم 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 سي تري امبورطون تقلي البصل مليح. هنا كيما راكم تشوفوا درت راح ندير كيما من الحميصه، ما راحش نديرها الان، وما من لي ليغوم كنت قشرتهم وقطعتهم، ما راحش نديرهم الان اكيد حتى تتقلى مليح البصل والطوماطيش، ابخي نضيفوهم ان شاء الله. فوالا هنايا شوفوا راني من خطره على خطره نقلي يعني نقلب الفلفل نحبوه حنا مشوي. شوفوا من الجهه مليها برك ما وش يبالكم راني درت الماء راهو يسخن. فوالا والشخشوخه راهي تفور. هنا ما ركبتش معكم طريقه الشخشوخه باسكو يعني ماما هي اللي دارتها، بصح اذا حبيتوا نعاودوها لكم ما كان حتى مشكل. فوالا هنا بعد ما سي بون البصل راهي تقلات لي، شوفوا كيفاش لازم تكون البصل، هاي تقلات لي مليح مليح. راني نخلط فيها الان. واش راح نبدا ندير؟ قلت لكم الماء لازم يكون سخون اذا حبيتوا تمرقوا. حندير لا طوماط، انا هنا درت جوج حبه طوماطيش قشرتهم مليح ومن بعد رحيتهم وزدتهم فوق هذيك البصل. ويعني ايضا لازم الطوماطيش تخلوها تتقلى مليح باش تخلي لكم هذيك البنه اللي يعني تجي بزاف هايله. خلوا جيدا البصل تتقلى، عفوا الطماطم. انا هنا البصل راهي تقلات لي سي بون، ودوكا راني نقلي في الطوماطيش. فوالا هنا راهي تقلات لي لا طوماط، شوفوا كيفاش يعني نقص الحجم تاعها. هنا راهي تقلات لي سي بون. واش راح نبدا نضيف الان؟ هنا راح نضيف هذيك الخضر، راح نقطعها، اكيد ما راح نضيفها هكاك، راح نقطعها. برك نسيت باش نقول لكم هنا كونسيرنون لي زيبيس ما درنا والو، جوست الملح والبابريكا والبوفر نوار، هذا ما كان. الملح، الفلفل العكري والفلفل الاسود، هذا ما كان. حنضيف لحميصه كميه مليحه نتاع لحميصه ونخلط جيدا حتى الزيت تتقلى مليح الطوماطيش. ومن بعد واش ندير؟ من بعد راح نمرق بالماء في لاكوكوط. شوفوا هنا الخضره تاعي كيفاش قطعتها، قطعوها شكل اللي تحبوا. فوالا انا هنا درت برك الجزر والكورجيت واللفت. فوالا هذه هي يعني حنا هكا يعني طريقتنا وعادتنا. دوزيام جور نديرو حاجه تاع مغرف كيما نقولوا، درنا شخشوخه السيار. مانتونو راني مرقتها بالماء. شوفوا دوكا واش راح نضيف؟ راح نضيف لا طوماط كونسونطري، راح نضيف حوالي 2 ملاعق تاع طماطم مصبره باش تعطينا هذاك اللون. ما تكثروش باش لاصوص تاعكم ما تجيكمش حامضه. تري بيان. الوغ هنا مازالني نخلطوا جيدا حتى الطوماطيش تتخلط مليح. فوالا مع هذيك لاصوص كامل. الوغ دوكا واش راح ندير؟ راح نغلق على لاكوكو تاعي، نحسب لها واحد 30 مينوت هكاك وسي بون. وفوالا من بعد نفتح عليها. دوكا انا راني حنحسب لها. وفوالا الوغ دوكا كيما راكم تشوفوا هاي لاصوص بعد ما سي بون راهي طابت. شوفوا جات فريمون، جات ما شاء الله، خرجت بنينه، خرجت بزاف بنينه. الوغ دوكا واش راح ندير؟ راح نقدمها لكم في طبق التقديم. هذه هي يعني كيما راكم تشوفوا، هذه هي الشخشوخه تاعنا بعد ما سي بون طابت. انا هنا جوست سقيتها جوست ان بو، نتوما سقوها يعني على حسب واش تحبوا. فوالا مالوغوزمون لحقنا نهايه لا فيديو. كيما العاده ما تنسوناش جيم او كومونتير، جاتونت في كومونتير كيما العاده. حبوباتي كنت معكم من مطبخ حلا. تهلاو في رواحكم، دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.